رحلتي ليه الخطاوي تقيلة، نحلم كتير لكن بقدرة قليلة، نمشي في طريقنا لأجل صورة جميلة، فنلاقي روحنا أسرى للبرواز، نبعد مسافة ثم نجري مسافة، وانتو في ألف وطن وألف خلافة، يا رحلتي خطوينا ليه خوافة، والحل أصبح يشبه الألغاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أحداث 11 سبتمبر في أمريكا كنت برسل رسائل للكنائس والمعابد اليهودية والجامعات، أعرض عليهم أن أنا أروح أكلم الجمهور بتاعهم عن الإسلام من باب الثقافة العامة وتعريف الناس بثقافة جيرانهم وزملائهم المسلمين وكده. وكانت تأتيني دعوة كل 3 شهور وكنت بفرح بيها قوي. بعد أحداث 11 سبتمبر انهالت علينا الطلبات عشان نروح نعطي محاضرات عن الإسلام ونتعامل مع أسئلة الناس. فكان بيوصل الحال أحيانا أني أعطي محاضرتين أو 3 في اليوم. بفضل الله بعد مرور 4 سنين بدأت أشعر وكأني أخذت خبرة. مش كل الناس طبعا يعني بتدعو كل يوم، لكن احنا بقى نتيجة الظروف اللي اتوضعنا فيها كنا بندعو مش بس كل يوم، ده كل يوم 3-4 مرات. فبدأ بيني وبين نفسي أشعر إني بقيت شاطر، بالذات بعد ما تكرر موضوع إن الناس تطلب إنها تدخل الإسلام بعد المحاضرة. يعني من الآخر بدون لف ودوران بدأ الغرور يدخل قلبي. فربنا أعطاني عدة دروس، مش درس واحد، عدة دروس فوقتني وعرفتني إني بدون توفيق ربنا أنا ممكن أعك الدنيا. واحد من الدروس دي طلع من نافوخي، وهو ده اللي هحكي لكم عليه دلوقتي. بجد ده موضوع بيؤرقني، يمكن كل يوم بفكر فيه ومضايقني جدا. في احد الايام راكب الاسانسير ونازل بالمصعد يعني، وكنت رايح اخطب الجمعه في الجامعه الامريكيه في واشنطن، فكنت لابس ثوب يعني دشداشه بيضه كده حلوه، ولابس طاقيه بيضه وكله كده ابيض في ابيض. فشاب نازل معايا في المصعد بص لي وقال لي Where are you from؟ انت منين؟ قلت له I'm from paradise، يعني انا من الجنة. فضحك. قلت له انت فاكرني بهزر؟ انا جدي وجدتي اتقابلوا في الجنة واتجوزوا في الجنة وقضوا شهر العسل في الجنة. فضحك وقال لي وانا كمان. قلت له يبقى احنا اخوات، ومديت ايدي سلمت عليه وعرفته بنفسي واتعرفنا. يعني انت بتشتغل ايه؟ وقال لي انا ضابط في المارينز اللي هي مشاة البحرية الامريكية. وقال لي انا لسه جاي من العراق، وعشان كده لما شافني لابس دشداشه البيضه دي سالني انت منين، لانه كان متوقع ان انا اكون عربي. فالمهم قلت له لو انت في اجازه اليومين دول ما تيجي تشرب شاي معايا او قهوه في مكتبي وفي اي يوم من الايام، واعرفك عن الدين يعني بتاع الناس اللي انت خربت بلدهم دول. قال لي انا فاضي دلوقتي. قلت له انا رايح الجامعه الامريكيه هصلي وبعد كده رايح على مكتبي، تحب تيجي معايا؟ قال لي اه. بالفعل ترك سيارته وركب معايا وبدانا نتكلم، واحنا في الطريق كلام عام جدا. لقيته قلبه طيب جدا ومصدق الكلام بقى جورج بوش بيقول لهم ان هم رايحين ينقذوا العراقيين من صدام وينشروا العدل والديمقراطيه والكلام اللي طلع كله هجص. حضرنا يعني خطبه الجمعه، انا خطبت الجمعه وهو حضر الخطبه. وقت الصلاه قعد في اخر المصلى ما صلاش، وبعد كده رحنا مكتبي شرحت له الاسلام، عملت له برزنتيشن اللي بعمله دايما لغير المسلمين، وسال اسئلته وجاوبته عليها بفضل الله. لكن لاحظت حاجه غريبه، كان معظم اسئلته عن الصلاه بطريقه ملفته. يعني اكتر حاجه سال فيها الصلاه. عاده معظم الاسئله بتكون عن الارهاب، عن الجهاد، عن وضع المراه في الاسلام، ادله وجود الله لو هم ناس مش مؤمنه. لكن يسال في الصلاه كذا سؤال، دي كانت غريبه شويه. لغايه ما قال لي بص بقى، انا مقتنع بالاسلام تماما،
إلا إن عندي مانع واحد يمنعني من دخول الإسلام. إيه المانع ده يا سيدي؟ قال لي الصلاة بالعربي. أنا مستحيل هعرف أتكلم عربي، انتوا لغتكم غريبة جدا، كلها مخمض مخمض ويعمل لي كده. بالنسبة لي مش هقدر أتعلم عربي، مفيش فرصة إن أنا أصلي بالإنجليزي، وبعدين اللغة العربية بعيدة تماما عن الإنجليزي. قلت له بص ما تقلقش خالص، ملايين قبلك اتعلموا وعرفوا يصلوا. هي العملية كلها 7 جمل قصيرة جدا هنتعلمهم في ظرف 10 دقايق إلى ربع ساعة بالكتير. أنا أقصد الفاتحة، لأنه لا صلاة بدون أم الكتاب. فقلت له بص صلاة المغرب بعد حوالي ربع ساعة، فاحنا هنركب ونروح المسجد دلوقتي، هكون حفظتك الفاتحة. قال لي معقول؟ قلت له أيوه هتشوف وهتتعلمها وهتكون سهلة جدا. قال لي خلاص ده لو كده أنا ما عنديش مانع أدخل الإسلام. وبالفعل قول ورايا أشهد أن لا إله إلا الله، ونطق بالشهادتين وأصبح مسلم. دخلنا في الحمام في مكتبي، علمته الوضوء، وركب جنبي في السيارة وطلعنا على المسجد. يلا نتعلم الفاتحة، يلا نتعلم الفاتحة. دورت عربية وماشيين، قلت له هتشوف على ما نوصل المسجد تكون اتعلمت الفاتحة. قول ورايا بسم الله الرحمن الرحيم، راح متنح مني مش عارف يقول حاجة. قلت له بس طيب خلاص هنقسمها، قول بسم الله. قال لي بسم الران. قلت له لا قول ورايا تاني بسم الله. قال لي بسم الران. قلت له لا بص بسم الله. قال لي بسم الران. قلت له بص هنقسمها باسم البسم. حلو. الله قال الله، تمام، هنحطهم بقى مع بعض بسم الله. قال لي بسم الران. وبعدين بقى قلت له طيب هنسيب دي دلوقتي ونرجع لها بعدين، تعال ناخد الرحمن الرحيم. قول ورايا الرحمن الرحيم. قال لي الرحميم. المهم ضاعت ال10 دقايق، الربع ساعة كلها ضاعت، ما تعلمناش كلمة واحدة. وانا قاعد بلف في الشوارع حوالين المسجد عشان اطول المسافة شوية وما اوصلش بسرعة، واحنا بهذه الدرجة من الفشل. انا خايف من الاحباط اللي هيحصل له. لكن خلاص الصلاة داخلة، فركنت السيارة واحنا بننزل من العربية عشان نصلي. قال لي هو احنا كده اتعلمنا قد ايه من ال7 جمل اللي لازم اتعلمهم عشان اعرف اصلي؟ قلت له تقريبا ولا حاجة، لكن بعد الصلاة هنشوف الموضوع ده. والمهم يعني ايه، وقفنا صلينا، وبعدها ببص حواليا لقيته اختفى ولم أراه مرة أخرى في حياتي. الله أعلم بقى مستمر في الإسلام، ترك الإسلام بسبب خطئي. كان ممكن أقول له في ظرف أسبوع أو 2 هنتعلم ال7 جمل دول، قبل ما أقطع على نفسي عهد إني هعلمه الفاتحة في 10 دقايق ولا في ربع ساعة. كان لازم أشوف أنا درجة يعني ذكاء أو انتباه الشخص اللي قدامي، يمكن يكون غير منتبه، ضعيف التركيز. لكن اللي حصل هو إن أنا أصبته بإحباط. العبرة هنا هي إنه للأسف الواحد أحيانا العمل الصالح بيتحول عنده إلى عادة. فالدعوة إلى الله عمل تعبدي، لابد أن صاحبها لما يعمل الدعوة يصاحب الدعوة إخلاص، ويعرف أن الهداية من الله. أما إذا العمل التعبدي صار عادة عند الإنسان وكأنه حرفة، بيتسحب توفيق ربنا هنا، والإنسان بيخطئ أخطاء كبيرة. ربنا نفسه سبحان الله، يعني سبحان الله، قال للنبي عليه الصلاة والسلام نفسه إنك للنبي لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. كثير من الدعاء أصبحت الدعوة بالنسبة لهم عادة وصنعة بيتقنها بدون استشعار للجانب العبادي فيها، والشيطان بيدخل على الإنسان من باب الدين. هو الشيطان يعني قال إيه لآدم؟ وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. يعني إيه تكونا من الخالدين؟ يعني دي فيها منفعة دنيوية، الإنسان هتبقى صحته كويسة ويعيش أبدا وما يموتش خالص، منفعة دنيوية. تكونا ملكين يعني تبقوا ملائكة، والملائكة لا يعصون الله ما أمرهم. بالتالي آدم عصى الله مرة حتى لا يعصيه مرة أخرى أبدا. شوف الشيطان يدخل من باب الدين. قال تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. ليه استعذ بالله من الشيطان الرجيم وانا هقرا قرآن؟ هو انا هعمل حاجة وحشة؟ ده انا هقرا قرآن. لا، ما هو الشيطان يدخل لك من باب القرآن. تتلو القرآن
فيبدأ يدخل لك الشيطان بقى، يا سلام صوتك جميل جدا، يا انت تستحق تبقى امام المسجد اللي جنب بيتك ده. تصدق بقى انت عارف انت لو انت بقيت امام المسجد اللي جنب بيتك ده فلسطين هتتحرر. يبدأ يسخنك، تبدأ انت بقى تصدق الكلام ده وترسل شكاوى كيدية للوزارة في الامام الموجود عشان تتخلص منه. كل ده ابتدى بايه؟ بقراءة قرآن، لكن ما كانتش لوجه الله تعالى. لذلك كل انسان يجب انه يبقى داعيا الى الله في محيطه، في الناس اللي حواليه، لكن لا يجب ان ينظر للناس على انهم اقل منه، ولا يجب اذا نجح في دعوتهم او في دعوة بعض الاشخاص انه يدخلوا الغرور. نصيحتي لكل انسان بيسمعني النهاردة، لازم تبقى داعي الى الله، يعني تبقى جسر الناس تعبر عليه الى الجنة، ولكن احذر من ان تكون جسرا يعبر عليه الناس الى الجنة ثم يلقى به في النار. السلام عليكم، واشوفكم بكرة بإذن الله في ذكرى جديدة وعبرة جديدة. ولو كنتوا بتتفرجوا على الانترنت ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وتشتركوا في القناة بالضغط على زر سبسكرايب. السلام عليكم. خدنا سكك كتيرة فنمشي مع الدروب، وأحلامنا الكبيرة تتوه وسط الهروب. بنزرع في المعاني ونمسك في الأماني، نلاقي إن الأغاني بتيجي من النور. أنا خايف